السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. عواشر مبروكه، تدخل بالصحة وبالسلامه وبطولة العمر. غنقدم معكم واحد الوصفة اللي هي ديال الالات السوداء اللي تحت العينين. حنا مقبلين على رمضان، غيدخلوا بالصحة وبالسلامه وبالرزيق. كيسهر الانسان، ما كينعس حتى الصباح، كيولي عند تحت العينين زرقين. حنا غنقدموا ان شاء الله هاد الوصفة، وبداو معايا من الاول حتى الاخر. كما كنقول لكم، الطريقة هي المهام، هي المهمة. بارطاجيو مع الاصدقاء، مع العائلة ومع الصحاب ومع الخوت، ودعموني ب like و partage وبتعليق يكون محفز ان شاء الله. ونبداو على بركة الله. بالنسبة للمكونات الطبيعية، كلشي عندكم في الدار، حتى شي حاجة زعما ما غتقولوا لا خاصني نمشي نجيبها ولا هذا، يعني كلشي موجود في الدار. بالنسبة عندي معلقه ديال العسل، عندي معلقه ديال السنيده، وعندي معلقه ديال القهوة. القهوة ماشي سريعة الذوبان، لا، القهوة المطحونه. وعندي طرف الخيار. انا الخيار هادشي اللي عندي واجد، نتوما ديروا على القياس اللي غادي ديروا به هاد الوصفة هادي ان شاء الله. غنجيبو فين نطحن هاد الخيار، غادا نحكو تا انا نطحن، عفوا غنحكو. غناخد على الميها ديال الخيار، الطريف اللي واجد عندي غنطحنو هنا في هاد الرقيقة. وكما كتعرفوا الخيار راه هو رائع، لا البشرة ولا العينين ولا اي حاجة. راه اي حاجة حنا كناكلوها او لا كنستعملوها الا راه هي منفعه للصحة. صافي، انا عندي الطريف هو اللي غنكتفي به. صافي، غناخد عا شوية الماء، وانتم يا اللي عندها الخيار دير نص خياره، انا هذا اللي واجد عندي. عندكم الخيار، الماء الخيار، عندكم ماء البطاطا اللي درتو مزيان، حتى ماء البطاطا راه هو رائع. صافي، انا حكيت هاد شوية، ولكن راه ناخذ على الميها ديال هاد الخيار هذا. انا بغيتو تاخذوا الماء، بغيتو تاخذوا هكا هكا حكيتو بحال هكا كما بغيتو. ومسبا انا ما خديتوش، ما درتوش هاد الوصفة فيها الخيار، يمكن لكم ما تلوحوش الخيار هذا، راه ديروا به gommage للبشره، راه هو رائع. بالنسبة لك الخيار تزيدوا فيه شوية ديال السنيده وشوية ديال القهوة، ويمكن لكم ديروه ماسك، ديروه عفوا ديروه gommage. صافي، انا خديت داك شوية الخيار اللي درت الماء ديالو، كما كتعرفوا راه تحكوا راه غيخرج لكم نيت. صافي هكايا، وغنزيدو عليه ديك المعلقة ديال العسل، العسل عادي ديال النحل. صافي، وتخلطوا خليط بحال هكا، وتخليوه حتى يدخل مع بعضياته مزيان. انا غنزيد شوية القهوة حيت جرى ليا. غنزيد شوية ديال القهوة. صافي، وغنخلطوه. نتوما ديروا القياس، حيت انا مع درت الماء الخيار هو الاول راه جرى ليا. غتزيدوا القهوة وتزيدوا اي حاجة تتخليوها عاقده. صافي، هذه هي الوصفة اللي انا شاركت معكم اليوم. بالنسبة لهذه الطريقة هي المهام، هي المهمة. غتشدوها وغادي ديروها تحت العينين، هك تحت العينين كاملين، وغتخليوها واحد نص ساعة او لا ساعة، شحال ما ارتحيتوا لها خلوها مزيان. وغسلوا البشرة ديالكم عادية وداوموها. بالنسبة لهذه يوميا ديروها. انا هاي راه جرات ليا، مازال غنزيد قهوة فيها ومازال غنعقدها، عاد نستعملها ان شاء الله. هذه هي الوصفة ديال الالات السوداء اللي تحت العينين، هذه اللي شاركت معكم انا اليوم. كما كنقول بارطاجيو مع العائلة، مع الاصدقاء. مع اول مرة دخل القناة يدير واحد like و abonner وشي تعليق محفز ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو اخر، وبسلامه عليكم والى اللقاء.